ምፍልላይ ዝበሃል ነገር ንከይፍጠርሲ ተዋና ስራሕና ክኸውን ዘለዎ ኣብ ስነ ልቦናና እዩ ስነ ልቦናና እንድሕር ዝተሃነፀ ኮይኑ ብዓርስና ዘለና ምትእምማን ንሰባት ዘለና ኣመለኻኽታ ዝሐሸን ዝማዕበለን እንድሕር ዳ ኮይኑ ልዕሊ ንሰብ ምፍቃርና ንባዕልና ነፍቅር ዓይነት ሰባት እንድሕር ኮይናሲ ማንም ሰብ ክጸልአና ይኽእል ይትረፍሞ ኣፍቂርክ ዝነበረ ፎቲክ ዝነበረ ዝኾነ መንገዲ መሪፅክ ዝነበረ ወዲ ይትረፍሞ ተራ ዘይፈልጠኪ ወዲ ኳሲ بحلفي كترأيو بحلفي بليتك خاب خالوتا قالت السخ زحشكنا تمتميو عينت قال كم زخونكي نكحسب زقبريو عارفة متأمانك مالتي سلام سنايتي channel سبسكرايب من كبار كل جديد بزلكم فيديوهات من هاي فقرة هوتك أنقذ قلو حدشت حسابات وسالي لما عنتي أمنا فقراوي هوت حوكي محلة خالو خانة بزوح زي كيس توعلنا يلنا حلة فقرس لازم حزنا طرح زخانة ودس لازم فوتنا يطرح سئلنا طلق إلنا نعت بهان دبتمو كن يخوانك كديو نعخي مسل ديو تفقراوي هوتكو نويح ناي مخاد عدل على وديو يابلو نزبل أين رن بقى ولا نخل تورحي مساخي تصنح ولا نخل تعمت مساخي تصنح منم أم جمرة منم تقمت له قمتي بالكن يفكروا يفكرن ايو وإذا حشا سمعت لنا نعو اسون كفكرن يخونيو كم تانا الفوتو هو بزبل قمت ناوزو خانا فقرا هيوت طلع الكتاعات مالت يفكرك يكن بهالكلنا نمنتاي نبلن تايك فوتي خلاي نبلن زلنا قام ديو زلني ملكع ديو ولا زلنا تحساسوا ديو عين طيقن ስለዚህ ፍቅረክ ጥራህ ተሰሚዕት ጥራህ ተመርኪዝ ኺ ናብ ዝኾነ ፍቅራዊ ርክብ እንድሕር ተኣትል ኮይንኪ ነዊሕ ናይ ምኻድ ዕድል ይብሉን እቲ ፍቅራዊ ህይወት ድማ ፍቅሪ ዘይኮነ ዝህበክስ ኣብ መወዳእታ ንፍቅሪ ዘለካ ኣመለኻኽታ ንክወርድ ኣብ ባዕልክ ዘለክ ግንዛበ ንኽጠፍእ ዝገብር ስምዒት እዩ ስለዚ መጀመርያ ታይታይ ክትገብር ዘለኪ ምስ ወዲ ምስተፋለጥኺ ናብ ምፍልላይ ዝበሃል ደረጃ ከይበጻሕኺ ክትገብርዮም ዘለክ ነገራት ክነግረኪ مجمرة مسود مستفعلتخي هاي مستوعبكم كتر يزلكي حز قديمنا تشات بتلي بتشات نحطو قرقينكم اونلاين بالسوشيال ميديا مالتي قدامك تقور يزلكي بروفايلات خرين تاي قبر ام تاي يوعد ناخي متنكر اي متنكن زبل نقر رأي حز تحتي يخيو اسخز لعالكي اخي مسبع الخطوة يقال مود دارك وي تنات مسو زلك نتصرسي تناتكي صبو ነገር ንክተውግልህ ኢለ ይኮንኩን እዚ ኮን እንጸገም ዝፈጥር ጓል እንድሕር ካፍቶ ወዲ ብዝኾነ መንገዲ ዘሐሸት ዝበለጸ በመልክዕ በቁመና ብዝተፈላለየ ነገራት በተሐሳስባ ካፍቶ ወዲ ዝበለጸት እንድሕር ዳ ኮይና ተፈቅራዊ ህይወት ብጽቡቅ መንገዲ እዩ ዝኸይድ ልዕሊ ታጓል ተወዲ ለፍቀረን ንታጓል ተንበርከኸ እንድሕር ዳ ኮይኑ ተፈቅራዊ ህይወት ሓሪፍ ስሙዝ እዩ ዝኸውን ተዓዊ ጸገም እታጓል ካፍቶ ወዲ ዝነኣሰት እንድሕር ዳ ኮይና እዩ بملكع كون خال حزون بقومنا كخون خال بتحساسوا كخون خال بستبلالي نجارات كافتو ود اللي تحت خند حد أخوينكي أتفقراوي هوتكي ولا شحك زي فكريو ولا شحك زي تمنيو ولا شحك زي أنكر راخوني بوعال خزلكي قمت ولا زل عليهن عند حرز تحت كخوينك تسميعك وخوينو تودسو ناتك كخون أي خال بزبالة اسخيخ تفكريو كابز بلت أدم ما أسخيخ تودي خالي ما نم يخونن تودي بقى كم تقول نحب حيل فكراتو تقول نحب بزبلت أدلات تقويناسي تودي كم نجوس مرأي جمر نوعلو السالك أخام قلقالي تنبرسي كم سويتو مرأي أي خال سلازك أدام أي نجار كتقبلوا يزلك زود زي متنندو هز قلق زيسي آمين لنا لين أبولا نجار تاي مسيلك بملك عرسو كاباي حيشيو إلكن مئمان أي تخلن بزحتو قالت نشو ودينا أي نخلن هذي اتود بملكع كواخل حش كون خلو تاي كون مسيلك موس قدما مالتنا ملكع قزفت وتايو للعلى لو حدا هلو وين يكون يمكن ام مدرك نبر كلنا بزو حساب ازز قونجو يلو تقبلوا نجارنيو كم زتخوين دما ازز يقول يلو تقبلوا نجارالو السخي كافتود بزوم روحتات زياتهم مخنات كافتود تحت زبالك ندحر دا اخوينكي ناي قدنيو بقى تودي بتصكي كاو كواخ زبط أقوالات نحب أهلين كوينا عوي فتنا عوي محلا خاين زخناخي اتفقرخي بقليلو ويدما فقر بستملو من قد نكاي خايد مالتي كواخ زسؤنا نجارات كاو خالي تيقوال كركبي مكر وي كواخي لي يقنيوم لي حسوم نجارات أو كالي تيقوال كقنيوم يمكر حدقيو السؤال يحسن قالت أقوالات كوكري أخم كلوان خلتي خمسي يقمتهم أي تمترون أنكوك من تلاخ إلي لا تمكر سلازم ممت اتقاط زبال نجار عاوي وسانيو بمالك بقمنا
بزتفلالي نجارات زبالت أكن دحرد أخوينو بتعمل أخ كبير كخوني أتليست بفاينانس دحرد زبالت أك أخوينو استخد بمالك مسؤول متعت أنا تخاننيك في اللي وداتسي أو قالت كريو ولا داليو كم زي شيء بحارف بخان اللو ملك عدس وهالك خون اللو من أمزل نجار بدم بجرم يمزريو نحنا يمثلنا وأتحسسوا عندي سب لبنديو قال توشت أنا زشود بزح جزء زتال لنا نجار له أتحسسوا منام أتحسسوا حارف تخوينه مالتي نزت توسنا جزيكو أو مالت مساخي وأنجو تحسسوا اللو قال لي نكدنا نقاكي مساخي طبق جنينتك فتر يمكريو نسابيتك تخون زدالي تودقن تاتصبقتي تعمل كأتي تصبق زركتوت خئن زحات ودات خمزيوم ولا بمول أما يكونوا كالتوس سنة كمز كابسول ترز بهال نجار وي كميته نزي تواهيلو لفل نجار ولا نهالي تمزوز حوداتكن بملك درجة مسؤوم كنت متقط أن التخئن قال يوم لمرتو هذا خميس ذلك قدوس ميكائيل زمسل أول حسي مسحانتي مالت بطعم ملكو على خنا ودي مسحانتي نورمال درجة للأقوال نموخال لخونا نجار كدليو رؤسك قبل اللو هذا مزي أكون كله خسي ناتو لبت راح يخوني بيتسل تايو لني ما حازو تايو لو بفلا يودات إذا نجارتي بجنب غير ما يمسري ما حازو تبنام كرخو خلوسي واو سويت كاس كتصبق دس كتشكر قالك بالي دليو خالوت بيتساو قالك حتى خلو ويك كفالتك خير كله جلسي فسويت كنت ملك عريق موارد قالك بالي دليو بتحت ودات زي دليو ويا لازم أجمري على لبها كيس برن حردات دليل خوينكي لبك بتزنابرو بتزنور عرسة متأممان كأتصل حردات دليل خوينكي أزود مسايا مخانو يمتنا ندي يمتنا إلكي أفلما بك أسو مجمرة سيوكتري للكي عندي حزة يمتنا كمسؤول تسمعك خوينو دحار مفكرت نسخي تخاني أمانني اسخي فكري تخاني اسخي لماني تخاني اسخي مستودي نايم صنح دليت أباخد راح يزخون كتفق خلو سقط لمنيوم داويلو كانك وقعك يفكرك إنك خلي يترك يفوتوك يا بابلني اللي غستل منيو تسمعيت إنك قلت ألك تسمعني بقى هسه ما نمسو تفكيرو إنه مس يفكرك يا قالنا ولا إنك الزارب أيتوتوتيا سمعيتو بعلو سلازوتوتو السخجن حلو في حالي فكي إنك فوتوك إيفن نعلمك يا خطوعلي سلازي بلوخانة برسنت السخي لحشك تخوني كتودي بلح قال زيات جبر بايزوي رجيم متبلو بزخانة من قدي أنا يعملوا لي إلا تحسب عينت قال تخوينا مستورد تخون ليس يعملوا له مسؤول تتسمعوا أي تخونن أمز بقى مسؤول تتفلالي كالي ود زلوا أي مسلنن السوين عود مالت هو تترو يكوك تصبق قال زبلا قالت بخمس سلاز التحزايو تودي كافتناتن زلوا النجار إذ ناي تودي نجارات بتعم بزحي خونوا مو دحار أسو تسئنا كمو زي رخبا مسؤول يسمع لازم بلح خوني تكمل خنز قربك بوتانو كي تبي يز قبركي اتهم كاوغالات كتقاموز دولي وداتون كمزوليو بزخانة درجاكو أي متنوني مالت بتعني أمانغو أمس عمي قابلو كمت أنا هم لي خلو بدن بجيرات فلتيا كأوجن نفقر لي حسوا نفقر يحسب إن اللوت الجنزة وكوسنا نادلي كمت أنا زي خل نحب أخوينو كواي تايدلي مالتيو تايكرك بدلي مالتيو الكحتاتي إذا بايزوي مع الخامن عصي خاني أتصبي كان عرس خام فلاتيو دحارن زمت نجارات حلفنة النموسات زتأمك نجاري بايزوي إذا نحب مفلات خيل خوينكي تستخاخلن كخوني زجبر سلز بلح خوني عرس خيط كترنا أسدلي كون جن إذا نجارات زنافلت بزخد كقطري ناوي وقت كزعت تنزوت ودي مخنياتو تايكم زخانة فليخن مفلات يزحك زك زحبتي إذا مسارته وتسجع دحارسي أيدو اللين وي كم زي خان اللين بك يفكرك يقولنا نيرو مجمرة حزقن موني نيتلي تمتني مسيلو مساخي قراربو مو أولو خان ساعات بك أي تمتني تحاسبو زنبرة بلبو زي أكن خمس صبو نجار اللو إلو حاسبو زنبرة النجار مساخ مزسنو الزوادي تنعخ زنبرة فقري هلمي من مالتيو لازم ما نمود مزق كتعوت لكن حليت دالي خوينكي للي جمرك يفقراوي هيوت كله كود نحد عليه دالي خوينكي يمتنا ندو إلك حسابي فلما قرمنا بزوح نجار متصحكو قرمك بزوح نجار متفاخي قرمك بزوح نجار مسوات مخفالكي ما يز بزوح زي متقام زبهالونس بخمس يزو جمع منو كم زي تمتنا يفلتيو نقوم نجار كم زي دلي يفلتيو أو هيوتا أتيام تمت واجهم لي يفلتيو كأوجن زلوا نجار بس بيزون مخاط راح كبل كسمتنا من زيت خلقان ركب يجمع كأوزو خان ساعات أيدلي كنيلي قد فاتز دلي نجار مات ميت مسودة مالتي
ስለዚህ زي متنك تخوينو بلح وين كتفلت يلك بقى عين متنن مجمرة هاي كلك خلوسي سويك بدأ من نفسي تخدي كما أساس قالت هوني هيوت زبها النجار نعرف نتعرف سخسي حلاف النتلكي ناو هيوتي لا تزول ودي تعينتيو كبعلو ولا تصاريخ تليفه لتخي اسو صبو نغاري بزعوك نغرك ود انا كم زلني كم زي منام بحريو صبو نغاري كنغرك ገለገለ دحاره ግን ካብ ሰባት ብምጽራይ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ብምእላሽ ብዙሕ ነገር ብምድል ላይ እዚ ወዲታ እዩ ባህሪኡ ዝብል ነገር ክትፈልጠለኪ እዚ ተዘገርክ ስኡልክ ህሩግልኪ ልበይ ስለዝመረሕኒ ዓይነ ስለዝፈቶ ከም ስለዝኾነ ቁመኑ ስለዝኾነ ኢልክ እንድሕርዳ ኣትይኺ እቲ ፍቅሪ እስኺ ጥራሕ ክትሽከም እዩ እስኺ ጥራሕ ሓላፍነት ክትወስድሉ እትወዱ ኩሉ ግዜ ከም ንጉስ ጥራሕ ይክነበር ብዙሕ ቃል ከኣትወልክ ይኽእል እዩ ካብቶም ቃላት ግን ዋላ ሓንቲ ምንም ብተግባከር ይከይኸለን ስለዚ በላሕ ክትኾነ ናይ ስለዚህ በላህ ክትኾነ ናይ ግድን እዩ ጠንካራ ክትኾነ ናይ ግድን እዩ እዚ ኣስለ ዝወልኩ ድማ ዓርስኩ ከነየና እሰልክ ለኹ ገለ ይኾነን ግን ናይ ሁሉ ቅድም ቀዳድም እዚ ነገር እዚ ኣድላይ ስለ ዝኾነ እዩ ብዙሕ ፌል ዝገበሩ ርክባት ይሪሙ ብውሽጢ ለተውጋዕ ንሕዋት ስለለለኽን ታይ መሰረታዊ ፀገሙ ተይለሲ እሱ ኣብ ጽቡቕ ደረጃ ይህሊ እስኺ ኣብ ውርድ ለለ ደረጃ ይኽንያ ወይ እትነግራኒ አይነት ናይ ተወድ ባህሪ ወይ ናይ ተወድ መልክዕ ወይ ናይ ተወዲ ለኾነ በቃ ክምለኽ ዝለመደ ብዙሕ ሰብ እፍሉሎ ብዙሕ ሰብ ከግኒዮ ዝደሊ ብዙሕ ሰብ ምስኡ ሪሌሽን ክጅምር ልደሊ አይነት ወድ ትነግራኒ ካውስኹ ከመይለልክ ጨዋይ ከመይለልክና ገዛ ቆልዓይ ምንም የለመድከን ማንንም ሰብ ኡፍና ለከ ዓበኽን ኖርማል ዝኾነ መልክዕ ኖርማል ዝኾነ ኣተሓሳስባ ኢለለኪ እና እዞም ተፈላለዩ ዓለም ለኾኑ መንገድታት በሓባር ከተኺድ ትደሊ እትወድ ብዙሕ ነገር ለሚዱ እዩ ክትምጠልሉ ትኽእልሉ ዕድል ልዑል እዩ ንዋዕለ ኣግኒኑ ክርእሉ ልኽእለሉ ዕድል ብዙሕ እዩ ንምንታይ ከም ዘፈተና ተኣቱ ንምንታይ ብዙሕ እሾኻት ሸጊርኪ ኣብ ዝኾነ ደረጃ ምስ በጻሕክ ንምንታይ ልብክ ክስበር ትገብሪ ስለዚ በላሕቲ ኮይንኪ እዚ ወዲ ኣይምጥነንን ኢልክ ክትሓስብለኪ ነብስክ ክትፈልጥ ያለኪ እዚ ሓሳብ ዝክነግረክን ካብ ዝደልሲ ብዙሕ ጸኒሐ ብዙሕ የገረ ግን እዚ ሰብ ምን ኣስዶ ይኸውን እዚ ልካ ተዛሪብካሲ ትሰብስ በዋዕሉ ዘለዎ ዓርሰ ምትእምማን ሙራድ ክኸውን ይኸውን ኢለ ስለ ተወሰነ ግዜ ኣጽኒሐዮ ብዙሓት ሓሳባት ምስራኹ ኣብ ሰባት ዘሎ ተሞክሮታት ምስራኹ ግን ሓቂ እዩ በቃ ክምጥነካ ለይ ይኽእል ሰብ ተኾይኑ ክምጥነካ ይኽእልን ዓርስኻ ምፍላጥ እዩ በቃ ክምጥነነ ይኽእል እንትብል ኾነ ዶ ማለት تطعي ودو خوينو تطعي سب خوينو كم تسخز فتحو يسون فوتي كدو طبو دسيبل تزي خوينو جن مبزحتي تاريخا اتودي كافتا قال نلعن بتعمز جننا درجة نحر هاللي بملك بأمنا لحش نحر خوينو اتقال كل جزء نتدخلت يعتنبر لما أنت النجار كخد مخري نحر بلح خوينكي كتحزي يا أخي نخل جزء أخي وش تغطى أمت يا للي مرزك يودي ولا اللي مرزك ودي سؤال خروج جيك نافت عوي هنسأل خنا نافت عوي درجة للو فقر الزبها هنسأ أي تأتون فقر عوي سؤال كهروج الخل تيقوني عوي دحرك أسبق أصنع عوي لخنا توق عمي لعبي حدر البال زر خاتت كألو موصول في تأملو من جديو أنا أفكر يبلل سمعت راح أنا دولي يمان مقالكت من تلان بزبل سمعت راح هروج الخملة تأتي رجع أني يندحر لبام خوينكي همزيرنا مخاركوهي نشانالي حداش تخانكي شانالي سبسكرايب بمكبار كويسيز لكم فيديو تتعملوا إذا فيديو زي أول تبت حنت من تان كلها لايك شير مكبار كي ترسعي كسر حلقة تدليو ويك حتى تتهلي كان أفقر قداي لك أنا أكل كم أخرج كل دلخ نوساب ندحر أهلي وي كم لسال كنت تدليو حتى تهلي دما نعيه بوشت الزارباني ويدما أو كومنت أسفرالي مو فيديو كسر حلقنية بزحات نجارات رأي ويدما بزح داسة كايدة ملسك من لسالكن أو كومنت أسفرالي إخن سلام